طب بقول لك ايه، انا خمران على سجاره هتولعها. ايه اللي انت بتعمله؟ السلام عليكم وبداية فيديو جديد. طب يا جدعان، في الفيديو بتاع النهارده ناس كتير منكم طلبت مني ان انا اعمل الفكره دي. يا بيسو اعملوا مقلب حبوب، بقالكم كتير ما بتعملوش مقلب فيه، فقررنا ان احنا نرجع حرب المقالب في بابا، وان احنا في الفيديو بتاع النهارده نعمل لكم مقلب في بابا. هتسالوني ايه الفكره بتاعت النهارده؟ زي ما انتوا شفتوا في عنوان الفيديو كده، تخيلوا كده ان انا مثلا اكون بشرب سجاير قدام بابا، تخيلوا ردة فعله ايه. طبعا يا جدعان المفروض ان كان بابا نايم وحاطط علبه السجاير بتاعته في الصاله، المفروض ان انا زي ما انتوا شايفين كده طلعت وخدت سجاره اهو زي ما انتوا شايفين، والمفروض ان انا اتسحبت بالراحه ونزلت. فالمفروض يا جدعان ان انا اصلا انا وبابا رايحين مشوار دلوقتي بالعربيه، وانا اللي هسوق، يعني اقول له يا بابا سيبني اسوق مثلا كده. والمفروض يا جدعان اقوم جاي مطلع السجاره اللي انا سرقتها من بابا، واقول له بابا ما تاخد ولع لي كده السجاره دي، نشوف ردة فعله ايه مثلا لما يلاقي ابنه. يعني نصيحه اقول لكل اخواتي، اي حد بيتفرج علينا يا ريت تبتعدوا عن اي حاجه فيها دخان، لان الدخان ده بيدمر الصحه وفلوس بتترمي على الارض. زي ما انتم شايفين المفروض ان انا ولد مؤدب وما بحط سيجاره في بقي. دي الفكره بتاعت النهارده من باب الهزار، والله عاوز اشوف ردة فعل بابا بس لما يلاقيني مثلا بشرب سجاير هيعمل فيا ايه. انا متخيل ان هو يشلوحني. فالمفروض يا جدعان ان انا اصلا المفروض ان انا وبابا متفقين ان احنا نص ساعه وان انا اروح له، فالمفروض ان انا هروح له تحت البيت وازمر له بحيث ان هو ينزل ونروح ونبتدي المقلب. مع اني انا والله انا بعمل المقلب ده وانا خايف، بس يا جدعان اعملوا لايك للفيديو ده، عايزين نوصل الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات. اشتركوا في القناه يا جدعان عشان خلاص ما عادش فاضل حاجه على 300,000 مشترك. وزي ما قلت لكم المفروض مسابقه الايفونات لسه شغاله، عايز تكسب اشترك في القناه واكتب تعليقات كتير. طبعا يا جدعان المفروض ان السجاره هو المفروض ان احنا وصلنا تحت البيت، المفروض ان احنا هنخبي السجاره مثلا هنا ورا النضاره وان احنا ننادي لبابا. طبعا يا جدعان والله انا خايف من المقلب ده، بس انتوا عارفين ان انتوا اخواتي وما اقدرش ارفض لكم كلمه. اهم حاجه يا جدعان والله بصوا لسه مستحمي رساله بس للناس اللي بتقول لي انت ما بتغسلش شعرك، انت اجرب يا جدعان والله بغسل شعري عادي زيكم زي والله بغسله عادي. يا بابا بابا قلبي يا قلبي بابا قلبي يا قلبي يا بابا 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 قلبي يا قلبي بوجي يلا يا ريس مش هنروح اعملها يا بابا. اخبارك ايه؟ يلا وحشني والله يا بابا. يلا بس بالراحه. حاضر يا بابا، اقسم بالله وحشني. ادخل اليمين. انت مالك محلو كده ليه؟ لا وشك منور كده وبقيت مز كده. ماشي يلا اخبارك ايه؟ امشي بس بالراحه. بابا ممكن اسالك سؤال؟ لا انت طالع حلو يمين، خليك كده. ده خلينا كده بقى نخش من هو اقرب هنا اليمه دي سالك. بقول لك ايه، رد بس عليا، انا مش همشي غير لما تقول لي يا رد عم عليا خلص سؤال. بقى. لا انا امشي بقى وانت ساكت هركن بقى. ادخل كده شمال. لا انا ما انا قلت لك خلاص ادخل شمال. مش هخش شمال، مش همشي غير لما ترد عليا وتقول لي انت طالع حلو يمين. انت بارد يلا. رد بس عليا، انا اهو ركنت هنا قدام الفيلا بتاعتي يا بابا. يا بابا انت ما تيجي اغديك اخليهم يجهزوا الغدا جوه. ها رد بس عليا، مش هتقولي طالع حلو يمين؟ لا مش هقول. طب بقول لك ايه، انا خمران على سجاره هتولعها. ايه اللي انت بتعمله؟ يا نهار ابيض يا بابا، بص السجاره يا بابا، السجاره راحت ايه؟ سجارة ايه يلا؟ سجارة ايه؟ اتلم يلا. اتلم يلا. طاق ولا اتلم. اوعى هات. انا رحت للراجل، انا شفت انه بقول لك دي من سجايري. انا رحت سجاير ايه وزفت ايه ده؟ احنا عايزين نبطلها مش يا عارفين. عم اسمعني، انا رحت للراجل، انا عرفت النوع بتاعتك، انا حسيت ان قلت طالما انت بتشرب النوع ده حسيت ان هو نوع حلو. لا فرحت للراجل قلت له هات لي سجاره من النوع بتاع بابا. قلت لا مش هتولعها لي؟ بس بقى اتلم بقى. السجاير دي انا عايز ابطلها مش عارف ابطلها. جاي انت عايز تشرب سجاير وزفت. يا بابا يا انا ابني بس يا مش ابني. هعرف اسوق دلوقتي غير لما اولع السجاره. اتلم. انا اتلم. ها انا خمران اتلم. بقول لك خمران. مش هعرف بص، انا مش هعرف اتحرك خطوه غير لما اولع السجاره. اتلم. اتلم. سجاير ايه وزفت ايه؟ طب يا بابا بص، بصراحه يعني عشان ما اكذبش عليك احنا بنصور مقلب وكنا حابين نشوف ردة فعلك. مقلب. بص انا بقالي كتير ما مقلب. بعملش فيك وانت مقالب كمان بقى. هنا متداري.
انت هنا انا ومتداري. بقالي كتير ما بعملش فيك مقالب. نبين الحاج محمد شاب اللي بيصورنا انت راكب ومتداري. بس عناه. بس على الناس. اهلا مسا عليك يا بيسو. ايه رايك يا عم شريف؟ رايي في ايه ده؟ عملنا فيك مقلب. مقلب ايه يا عم؟ عملنا احنا فيك عايزين نبطل مقلب. السجاير مش عارفين نبطلها. بص هو عايز يصرف. ناس كتير عايزة شرب سجاير. انت تعمل مقلب في ابوك عشان وحشته وبقالنا كتير ما احنا مش بنشوفوش. عارفين نشرب فاول نبطل حاجه السجاير. اول حاجه عايزك توجه رساله بس للناس اللي كل سنة بتتفرج وانتم على الفيديو طيبين. اللي بتقول ابوك وحشني. كل سنه وانتم طيبين وانتوا كمان والله. تاني حاجه عايزك توجه رساله والله العظيم يا جدعان انا ما سجاير بحبش ايه سجارة والله أبوك. العظيم يا ريت نبطل السجاير. عايزك مش عارفين توجه نبطلها. رساله للناس اللي بتشرب السجاير سجاير او غير انا السجاير. زمان قلت السجاير دي دمار، فعلا هي دمار. كنا عاملين مقلب فيه برضه ان احنا شربنا سجاير. وقلت السجاير فلاش باك دمار. كده شوفوها. ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ وبعدين السجاير ده خساره فلوس وخساره صحه وخساره كل حاجه. وبعدين بتدمر حرام فعلا اصلا يعني. حرام يا جدعان. والله يا ريت دعواتكم ان احنا نبطلها ان شاء الله. وانت يا حاج محمد شهاب انت بتشرب سجاير ولا لا؟ من سجاير يا ريت نبطل. وجه رساله يا بقى ريت نبطل. للناس اللي بتشرب. يا ريت نبطل. وجه رساله بقول لك رساله، قول رسالتك. يا ريت الناس كلها تبطل والسجاير ديت وشركه السجاير تقفل وما يبقاش فيه سجاير. طبعا يا جدعان ده كان مقلب صغير كده حبينا ان احنا نعمله ببابا وان احنا نشوف ردة فعله لان والله وانتوا يعني بابا عارف ان انا ما بشربش سجاير فاهو حسيته كده هرش الموضوع فيا جدعان ده وهو قاعد متداريلي فانا ما اعرفش انه بيصور. عايزك بقى انت اللي تقول للناس تعملوا لايك عشان خلاص اعملوا بقى لايك على 300,000 وشير للفيديو ده. اسمعوا كلام بابا ونشوفكم الفيديو الجاي. سلام.